عارفين إنك زول اجتماعي ومكالماتك كثيرة، كمان عارفين إنك بتقطع رصيد في الوقت الغلط. زمان كانت دي مشكلة، لكن الليلة مع تطبيق آي باي حليناها لك بضغطة زر. اشحن رصيدك لكل الشبكات زين، MTN وسوداني باستخدام حسابك البنكي في أي وقت مع أسرع خدمة دفع إلكتروني في السودان. مش بس كده، كمان لو بتحب المسلسلات والأفلام اشتري بطاقة نتفليكس بكل دقة وأمان وبأفضل سعر، وما تفوت عليك ولا لقطة من مسلسلك المفضل. حمل آي باي الآن. مع آي باي وفر وقتك وجهدك اليوم وكل يوم.